السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل شوية وصلنا هذا set فرازات من استاذ ضياء الأسطى، فرازات مال قبابي. هذا أصغر واحد يطلع لك القبابي الوسط، يعزل لك القباب الوسط يبقى هنا والناعم ينزل جوا. هذا يطلع لك القباب الخشن، ينزل لك الوسط والناعم جوا ويعزل لك القباب الخشن هذا. وهذا أكبر واحد يعزل لك اليرقات ما يرقات، واحد اللي عنده مجموعة هواي بسهولة. طبعا أنا بدون فرازات كنت أعاني، الله شاهد علي ورسوله، كنت أعاني شبعان ضيم. كنت أعزل بهذا الغربيل، اكو غربيل شوية خشن وما يعزل، نص القبي ينعصر بالغربيل السيم ويموت. بس هذا القب اللي عندي انا ما عندي هواي قبي. هذا انا هسه راح اجرب اصغر واحد. انا بالنسبة لي احتاج اكثر شيء اصغر واحد. المهم اعزل القبي الناعم، القب الناعم يطلع عندي عمود شنهي، يبقى عندي الوسطاني والخشن. خشن نفس الشيء، عزلنا اليرقات على مود اليرقات. يبقى عندي شوفونه نزل هذا القب الناعم، انا ما مغربله بعدني، هذا شوفونه زغار ونزل. بقى عندي القب الخشن والوسط واليرقات هنا. نفس الشيء هسه من افرز بهذا الوسطاني راح يطلع لي، ينزل لي القب الوسطاني ويخلي لي بس القب الخشن واليرقات. طبعا هذا اللي عندهم قبابي مريح وشغله نازكه ومرتبه وترتاح جدا من عندها. ماشي، set كامل 3 قطع، سعره حلو 50,000 ويا التوصيل، ممتاز جدا. تخلص من فرز القبي وشلعة القلب. اللي يريدون يبيعون، اللي يريدون يكاثرون، هذا مهم عند كل واحد عنده قبابي، كلش مهم يعني.